السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب، تقضى به الحوائج وتنال به الرغائب. تفاءلوا خيرا تجدوه. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد، في نهار جديد. اهلا بكم، وينكم؟ توحشتكم برشا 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 برشا. لا اله الا الله محمد رسول الله. عندي نهارين ما هبط لكمش فيديوهات. وحشتوني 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 ووحشت عيون. اهلا اهلا باعز الحبايب. حسيروا وينكم؟ شنو احوالكم؟ والله توحشت برشا. عندي نهارين ما هبطتش فيديوهات. قلت برا تو باش نهبط فيديو اليوم، قلت باش يبقى مخر، باش يزيد يبقى لي يهبط غدوه، خاطر احنا راكم تعرفوا انا وخرجت صايمين، يعني باش نطيب عشاء مش باش نطيب فطور، يعني باش يهبط لكم الفيديو، يعني العشاء باش يحضر مع حشكم 5 نتاع العشاء. وليت قلت برا خلينا نهبط لهم تو. مشيت قضيت وخلاني توفيق البارح، قلت خلينا نوريهم المشتريات نتاعي حتى لين لا اله الا الله محمد رسول الله، حتى لين يحضر البعد باش نطيبها، باش نوريكم شنو باش نطيب. نهبط لكم الفيديو غدوه تاع الماكله، نهبطه لكم غدوه، ونتاع المشتريات انا باش نهبطه لكم اليوم. هاسير واني قلت خلينا نحكي فيه الفيديو طول، علاش نقعد كل مرة وانا نعاود نزيد نعاود نسجل؟ والله هكا اسهل لي، محلاه الاخر يتعب الفيديو. حاسير وينكم؟ شنو احوالكم؟ شنو اخباركم؟ شو عاملين؟ ها هما المشتريات نتاعي الكل. يا رب، القضية هذه قضيتها البارح في الليل، خليت وقتها لي توفيق اليوم. حاسيلو لا اله الا محمد رسول الله. البارح توفيق شنو خذالي؟ هذا لقيناهم في الليل كي جينا مشينا نعرضوا الاسرة في الليل. باش نوريكم المشتريات هذيا، دبوز عبى منها توفيق الصباح باش غسل الكرهبة. شريت دبوز هذا نموت عليه اللون هذايا، وكل الغسالة الكبيرة ما كنت تعرفوني شريت الكلاس. وشريت توفيق ستيكة من البارح، هذوما مرزان ما نجمش نجيبهم، شريتهم البارح في الليل. شريت ستيكة الماء، لا اله الا الله محمد رسول الله. شريت bidon جافيل، هذوما شريتهم من عند مواد تنظيف، فما grossiste على حشيش كيس اسمه ماء يهبط، ديما ناخذ من عنده. ديما قولي لهم راني في المحمدية على حشيش الكياس، نشري مش ها palette من فضل ربي. ديما نوريكم في كل ما نهبط ال grossiste نشري palette. وشريت خيشه، نحب الخيشه، ما نحبش الخيش لا اله الا محمد رسول الله، الخيش الخشين. ديما نقولوا خاطر par terre اعطيها لي، جاب لي توفيق خيشه ماك الغاليين، اما نعرفش نحسها ما تحبش تنشف لي الواحد بيه. ديما نقولوا اعطيني هذه تنشف لي. حسيروا قبل اي حاجة انزل حط ال like، ما تنسوش باش تحطوا لي برشا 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 لايكات حلوين كيفكم انتوما، والكومنتارات حلوين عسل كيفكم انتوما يا عسولاتي. حطوا لي برشا، واللي مش مشترك فضلا وليس امرا، يحب تعجبه القناة نتاعي، يحب ينضم للعائلة نتاعي يشترك، واللي يحب ما يحب زاد هو حر. هذه نسكافيه مع فاتنا القهوة وفينا الحليب، باش نمشيو للزغوين نجيبو غدوه نصور لكم فيديو. وشريت الساشيات تاع الكوباله هذوما، نزلت منهم هذايا باكو ساشيات وفالي. انا صدقوني هذه ال sachet عمري ما حطيت فيه sachet بركه. الساشيات هذه انا نحلها وهي تتقسم على زوز، انا نحلها وهي تتقسم على زوز. قلت لك ما عادش تجيب لي منهم هذوما الجملة. اول مرة ملي بديت نجيب ساشيات البوباله يصير لي كيما هكاي، انا نحل باش نحط، انا نحل هكاي ونحط باش نحط فيها وهي تتقسم على زوز. قلت خلينا نعمل حاجة اخرى. وهذوما الساشيات البوباله هما خشية نخزروا حتى ما يظهروش، حتى كي تحط فيهم البوباله ما يظهروش. هكا هاو حسيت شريت لكم عاد ساشيات البوباله. وشريت هذه تو باش نحك عاد مو عندي ضيف جايني راس العام، قلت خليني نهبط نحك الدار الوطنية وننظفها. هكا هاو هذوما شريتهم ال grossiste، قلت لكم هذوما البوبال الوحدات هذوما الكل تاع حسينو التنظيف. هذا شراهم لي توفيق من Monoprix في الليل، ستيكة الماء وفاتو العظم، وقلت له شري لي المكرونه صفر، هذا ماشي في بالي باش نطيب مكرونه، وبعد مخي ما نعرفش حاسيلو مازلت نخمم شنو باش نطيب، يا مكرونه يا رشته. هذا الخبز نتاعي قلت خلينا نوريهولهم، هذا باش نعملو من نوريكم كيفاش نشيحو حاسيلو في هذيا، باش خاطر كي نحطو في sachet nylon ما يشيحليش، وفي هذيا هو ما يشيح الخبز. شفتو انا جبتو خاطر فالي chapelure باش نعمل chapelure. هكا هو هذه ستيكة الماء. هذوما البارح خذيت البارح في الليل ب70 كي مشينا نعرضوا الاسرة. باه هاو اليوم مش خذيت 63 من عند العطار و 15,000 من عند الخضار. حسيل واه شريت واحدة ملح حشيكم باش نملح الزيتون، وشريت هذا من عند المزرعة، شريت الحمص باش نفخ الحمص خاطر باش نعمل جاري اليوم ما شريتش حمص، تو نفخ ويحضر تشوفوه. هذه دجاجة صغيرة شريتها باش نعمل دجاجة rôtie، وشريت لها كعبة yaourt naturel. ماكم تعرفوني ديما في النهبط لو نحي القارص. شريت سطل الزبدة، هذه كعبة yaourt naturel. باه وشريت يا سيدك بن سيدك وطلب رشتة باش نعمل رشتة في بالي. حاسيلو هاو شنو هذه من عند عمك العطار. هذه دجاجة أخرى نتاع الجمعة، الدجاجة اللي شريتها نتاع الجمعة نقول لهم قصوها لي ديما، هاي شنو هي نقصها، نقصها محلاه قصتهم في المزرعة خير من نقصها أنا. وهذه مش مزرعة راهي مزرعة، يعني هذه هو فين عطار ومزرعة يبيع كل شيء. وهذه الدجاجة باش نعملها اليوم تنوريها لكم، باش نعملها rôtie، قلت بعثيها لي صغيرة. حسيلو الدجاجة هذه ب15 دينار هاي، والدجاجة هذه ب20 و400. حسيلو الدجاجتين تكلفوا لي 35,400 هيك. حسيلو وينكم، شنو احوالكم، شنو اخباركم، توحشتوني ولا ما توحشتونيش؟ وشريت حكة تن باش نعمل سلايد خاطر جمعة كاملة صايمة، باش نعمل سلايد نمشي لحكة تن. هذوما من عند المزرعة. وشريت العدس، ها وشريت نص العدس ما هو الجاري عاد تو باش يكثر الجاري. وشريت 100 غرام جبن، ديما فين نمشي نشري 100 غرام جبن. وفكي الهريسة العربي، شريت نص رطل الهريسة عربي، فهو من عند العطار، هذا من عند الخضار. هو القارص هذه ديما نلقى كعبة قارص ماكم شفتوا، هذا ما نحيكم من وحدها خاطر باش نقد بهم الدجاج تو. لا اله الا الله محمد رسول الله. وهذا شي قرع اخضر المتعلمين ماكم تعرفوني نحب القرع، تقول لي القرع الاخضر هذا نحبه، اهو محليه يهب نلقاه القرع الاخضر. اهو قلت نعمل محشي، وصيتو على القناريه قال لي تو غدوه نجيب لك القناريه. هذه جلبانه زادت شرح، اما الجلبانه ب6500. ها هاي اللي تعرفوا اللي كانت ب5000 ولا ب6500، حاسين هذوما ب3000 ب2300. اهو كعبة القراع. وشريت طماطم، الفلفل عندي الحمد لله والشكر لله. هاي طماطم، كعبة طماطم زاد باهيين اخترتهم وحدي، كيلو طماطم. وشريت حاشاكم البصل، قال لي مازالت عندي كان الربطه هذيا، قلت له هاتها خاطر ما عنديش، انا ما عنديش حتى حل باش ننظفها تو. وشريت البطاطا، ماني فين نمشي نشري البطاطا، خلطت البطاطا باش نوريها لكم البطاطا كيفاش معبيه بالتراب. حسيلو نظفت شيء، اخزر بالله كعبه بطاطا، اخزر قداش فيها تراب. ها اتفرجوا، كل كعبه بطاطا فيها تجي تلقيه طل تراب، ولا هو يمد لي وانا ننظف في يديا، هو يمد لي وانا شيء، يعني بقت فيها تربه. ها بطاطا بالتراب، ها اخزر، ها هذه ما تعملش على خلوص بتاع التراب. شوفوا هذه قداش فيها تراب، اتفرج. هذا هو البطاطا، 2 كيلو بطاطا ب4500 ولا قداش. هذاك هو شنو شريت حسيلو، ان شاء الله ناكل بالشفا ولا هنا يا ربي، ان شاء الله انتم تاكلوا بالشفا ولا هنا. انا خشيت هذوما راهم القضية نتاع الجمعة باش ما نخرجش، خديت البارح واليوم خديت اليوم باش ما نخرجش الجمعة كاملة. كان نقصتني اي حاجة نقول توفيق جيبها لي في الليل كي يجي مروح من الخدمة، هو اسرا نقول لهم ما يهزها الصباح معاه ويجيبها في الليل. نقول له عاد جيب لي القضية، اي قضية ناقصه نقول له جيبها لي. حتى باش نمشي نحط عاد القضية تو في ننظف القضية ونحطها، ومن بعد نرجع لكم نكمل معاكم الفيديو ونهبطه لكم من بعد ان شاء الله. يا ربي يعطيكم اليوم بكري باش ما تبقوش تقولوا لي والله جارتي صباح عرفتني قالت لي شبيكم هما كلهم يهبطوا كل يوم وانت، قلت لها ساعات انا واحد، ساعات واحد تبدا نفسيته تعبه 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 على الاخر، يولي ما اصلي ما نحبش انا نجيكم وانا نفسيتي تعبه، نحب ديما نجيكم وانا فرحانة باش نقول لكم يا ربي ان شاء الله يا ربي يفرحكم، وان شاء الله ديما فرحانين، وان شاء الله كيما قلت لجيراني الصباح ماشية نقضي عرضوني قلت لهم ان شاء الله الاولاد طالبين نجاح، ان شاء الله ربي ينجحهم، واللي ولادو يحب يروح من الغربة ان شاء الله ربي يوصلهم لكم سلامات تتلاقوا بهم على خير، واللي ولادو في طالبين خدمة ولا طالبين حاجة ان شاء الله يا ربي يوصلهم، واللي ان شاء الله مريض ان شاء الله ربي يشفيه، ان شاء الله ربي يشفيكم الكل ويشفيني انا معاكم ويشفي كل انسان طالب الشفاء يا ربي. اكثر حاجة هذيك هي صحة البدن، كل شيء يتعوض، سوى فلوس سوى لا اله الا الله محمد رسول الله. طب باش نوريكم كيفاش باش نفخ الحمص فرد المرة وبعد خلينا نقص، نرجع لكم بعد شويه. الحمص امي تقولي اذا كان يعني ما نسيتي ما نفختيش من الحمص، ما عرفش علاش نحل فيها هكا ما قصيتوش بالمقص، تقولي هاو كيفاش فوقي تنفخ الحمص. لازمني تو حكة من حكاية مسكرين. هاي شوفي يا ربي، هاني لقيت حكة هو تو خلينا نحي هذوما ونوريكم كيفاش باش ننفخ الحمص. لا اله الا الله محمد رسول الله. هذوما مواد تنظيف. الماء كي باش نفخو فيه الحمص لازم ماء سخون، اما تقولي امي ما يلزموش، خلينا نهبط هذيك ال palette باش نلم بها والخيشه زايدة باش نمسح بها. تقول لي امي الماء يلزم له سخون وله بارد. خلينا نغسل الحمص بالكدا. لين يسخن الماء ومن بعد ننفخو فيه الحمص، يحضر لكم في نهار حسب ساعتين ثلاثة يحضر لكم الحمص. أنا تو غادي باش نطيب بيه، تو نوريكم بعد نوريكم كي نجي نطيب العشاء نوريكم كيفاش نفخ. هكا هاو حاسيلو. هذايا فيديو هاني ان شاء الله يعجبكم باش نعملو لكم على الطاي. يلزم الماء مش سخون برشا ومش بارد، هاي حطيت سخون باش نزيد. هاولتوه كيفاش وتسكروا عليه، يلزم نفسله. اما ظهر لي ما يسكر، ما نسكرش بالبدا. هاسيلي خنجرب شوية هنا على الاقل كان ما تنفخليش هذا بالبدا. طبعا نحلو من بعضنا، نحط شوية هذه هنا باش هذه متاكدة يعني منها. هاي امي ديما تحط في زبوزه باللارو وتسكر عليه اهو، وبعد نشوفوا النتيجة. الله يبارك. خنشوف انا هو اللي نسكر عليه اكثر ولا هذه ولا هذه. خفت لهذه تنفخ ليش وانا باش نطيب رشته. باش نحطهم هنا ونشوفوا بعد شنو اللي. لا اله الا الله محمد رسول الله. حاصل راني باش نرجع لكم بعد شوية نوريكم، بعد نهبط لكم الفيديو فيسع فيسع باش ما يبقاش الغدوه. هكا حاصل ها هو المعون غسلته مازلت ما خبيتوش، وهذيك القضية وهذه الواحدة هي. تو كي نرجع بعد شوية نوريها لكم هذيك باش نوريكم الطنجره نتاع امي. حسيت تو بعد ما نكمل الخضرة نوريها لكم. رجعت لكم من جديد بعد ما نظفت الخضرة ونظفت البصله هو غسلته والبطاطا والدنيا كلها غسلتها، خاطر باش نبقى نوري فيكم باش يبقى لي الفيديو طويل برشا برشا. هذه باش ننظف الدجاج، قلت نوريهم عمري ما وريتكم باش ننظف الدجاج. هذه الدجاجة هاي مصلي عني بي باش نروحهم. ها هي الدجاجة ب20 دينار. اما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. شوف ها هاي، شوفوا الزمونكه نتاعها ما كبرها. اغسل ها اغسل الفخذ باش نغسل في الدجاج، نغسلو بالماء السخون. وحضرت القارص وبعد نوريهوكم نشمعو. لا اله الا الله محمد رسول الله. هذه الدجاجة اللي باش نعملها rôti. اصغر، هذه صغيرة نقسم، مش كيما الدجاج هذايا. هذا يقتلوا الفخذ ما كبر وهذا يقتل، يعني فما فرق. اخسروا. ها شو نعمل؟ باش نبدا نغسل عاد ونحط غادي يستقطر ونحط له القارص، نغسل بعد نحط الكل بالقارص. انا وريتكم كيفاش. حسي باش تعلموا نتوما شعاملين في حياتكم شيخين. والله العظيم انا توحشتكم برشا برشا برشا. حسينا ما تنسوش باش تحطوا لي commentaire ات، هاني بتذكر، فان الذكرى تنفع المؤمنين. حطوا لي commentaire ات ولاش باش نحكوا اليوم، علاش باش نحكوا. ريتو كي نبدا مش كيما نكتب، كيما نسجل لكم فيديو، كي نبدا نسجلاتو تجيني الافكار ونبدا نحكي، يعني كي نبدا نعمل فيه الفيديو. وكي نبدا كيما هكا نتكلم من نبدا نوري فيكم ومن ما نجمش نحكي على هذوما. نقصهم انا هذوما جوانح، هذوما نقصهم اهو. اما الجلدة ما نحياش الحق باش نعملها rôti. يعني هي الحق يبيعوها لك نظيفة في المزرعة هذه، نمشي من عندها ينظفوا، راهم هما ينظفوا في الدار، المرأة والرجل ينظفوا الدجاج. هذه نحاها انا. امي هاوش تقول لي هذايا ندور هنا. امي تقول لي هذه نحي هكا بركة شويه، اما انا نقصها الكل. اها نوريها لكم حسين من بعد كيفاش نعملها rôti. هاي نلفو الدجاجة ونحضروها. نحب تو نحضر كل شيء للعشاء ونمشي نهبط لكم الفيديو، وبعد نبقى نصور لكم في الفيديو نتاع غدوة. شفتوا قداش يتعب راهو واحد؟ ريتو علاش نتعب نتعب نتعب؟ علاش نبقى ساعات نبقى بالنهارين من نهار نصور، وكان بقيت نهار نبخل، ساعات نجي نبقى نهار، نبقى 3 ايام. علاش من لا اله الا الله محمد رسول الله. انا كي نصور نبقى نهار يبدا كي واحد عنده احباط. ماشي في بالي باش نمشي لزغوان، علاش ما صورتش؟ قلت توفيق يزن زغوان نجيب الحليب ونجيب الواحد ما حبش، ونجيب الفرينة والدرشة ما حبش، قال لي لا مش ماشي، الدنيا مطر تصب وانا اصلا بخلنا حاسين نهاري الكل قاعد هذاك شي في الدار. حتى الثانية نمشي ماشي في بالي باش نمشي للثانية لا اله الا الله محمد رسول الله، ونصور لكم في الثانية. حسيلو انا حتى ايدي ندخلها غادي، هاي نجبدهم هذوما الرية نتاعها من داخل ما نحبهاش انا الدجاج. اغسل ندخل ايدي، هاي الرية نتاعها تنضاف الدجاجة. فما هذه نتاع العنكوش، ها ندخل ايدي هاي زاد نجبدها هاي. بعد نغسل ونحي لها كل واحدة. هاي زلافت وجلافت الدنيا الكل نحيها وعاد بجافي. هاي حسيلو نرجع لكم بعد شوية كيفاش كملت. ورجعت لكم من جديد كي كملت كل شيء. هي الكوجينة كاملة ذيك نظيفة، مازلت لا خبيت معون، ما نكذبش عليكم لا مسحت لا عملت حتى شيء. هذا نحضر لكم في الفيديو. ريتو قد ضيعت وقت، ريتوني تو ما ساعتين، يعني انا باش نهبط لكم الفيديو تو ما ساعتين، يمكن يحضر لكم مع 3 ما نعرفش، خاطر باش نهبطوا بال connexion. حسيلو نحب نعمل dédicace واحدة قالت لي اعملي لي dédicace. لا اله الا الله محمد رسول الله. اخي لا اله الا الله محمد رسول الله، نسيت الاسم نتاعهم الزوز. باش نرجع نعمل لكم ريحه لا اله الا الله محمد رسول الله. باش نرجع نشوف الفيديو، نهبط لكم في الفيديو الجاي نهبط لكم dédicace. حسيلو هاني قاعدة نوري فيكم تو في باش نوريكم الدجاجة. شوفوا الدجاجة، شوفوا ما شاء الله، شوفوا الزدر هذا تمشي هذا الكل كزدر اها ب20 دينار و400 فرنك ما شاء الله. عاد ماني نكمل انا باش ناخذها 17 ولا قداش. هذاك نحيته للواحد العنكوش، والواحد نحيته باش نعمل بيه الرشته. هذوما الفخاذ اخزروا ما شاء الله، هذوما فوق منهم جناحات اهو. شوفوا الفخاذ اخزروا، صلي عني بي اهو. هذاك الفخذ العريض. وذاك الفخذ ذاك الطويل. اخزروا الصدر بركة، راهو ما شاء الله يعمل ما يعمل، هو يعمل لكم، يطيب لكم اربع مرات. هذه الزمونكا، كي تعرفوها الزمونكا ولا نوريها لكم؟ هي الزمونكا، اخسر ما كبرها، ما شاء الله ما شاء الله. وانا ماني نروح والعقل في الزمونكا. حاسيلو نحيت منها، اخزروا قداش نحيت منها حاشاكم الجاك، مش الكلب تاع توفيق. اخزروا قداش نحيت منها لك الجلد والواحد نظفته. هاي عملتها بالقارص هذا باش نزيد حطيت لها كعبتين قارص اخرين هذوما باش نزيد بعد ما عصرت القارص الاخر باش هذوما كي نجي نحط في الساشيات نحطها، خليها تشيح شوي بعد نحطها في الساشيات. هذه الدجاجه، هاي الدجاجة اللي باش نعملوها الليلة rôtie. هاي عملتها زاده في القارص حتى من داخل، عصرت لها حتى من داخل القارص. هكا هاو حاسيلو هذاك كعبتين قارص. وذاك البصل ماني وريته لكم نضيف. هذه الجلبانه هي باش نهزها الخرشه دلية تقشرها تو باش نعمل منها في الرشته، موت على الجبانه في الرشته. هذا الحمص قاعد يحفر، هاو ندي انا ديت نطيب في العشاء اللي هو ما نصورش كان يحفر. كان جبت بلا حمص نحط فيه الجلبان. حسيت هذيك فيها الملح باش نعمل فيه لا اله الا الله، باش ملح بالزيتون، زدت ملح خايفة لا يتهلك لي الزيتون، ما ملحتوش لتو. وهذه الخضرة هي اللي فاضلة من البارح باش نحطها في الرشته اليوم. هاوني فيه بالحمى بدجاجه، يعني مش لحم، بدجاج كلها هاني فاضلة. ذيك طنجره نتاع امي، شوفوا طنجره امي محلاه. ريتو ذيك كي المرة الاخرى عطتني فيها حنان الخضرة، مرقه خضرة. هاني باش لا اله الا محمد رسول الله، كي باش نمشي غدوه لامي باش نهز لها طنجرتها في داها، حطيتها فوق الغاز باش نتفكرها. هكا هو حاسيلو. نسلم عليكم الكل برشا برشا، انا بعث لكم الف تحية والف بوسه و bye bye ومع السلامه، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. والفيديو جاي ما عادش باش نتكلم هكا خاطر ننسى برشا حاجات وندخل بعضي في الكلام. كي نبدا نسجل فيه الاخر نبدا نعدي نعمل في مونتاج ونسجل لكم الكلام، يجي محلاه الفيديو، كلام مسترسل ومحلاه محلاه محلاه. حاسيلو تاكلوا بالشفاء واجوا تعشوا بحذايا. الليلة عندي رشته ودجاجه وباش نعمل شوية سلطة، وتاني نصور لكم الفيديو الجاي، هبط لكم غدوه. bye bye، مع السلامه.